الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 8 من يوليو، عمليات استهداف كبيرة جدا بين الروس والأوكران داخل عمق الأراضي تطال منشآت الوقود ومواقع أخرى، فيما الجبهات تواصل الوحدات الروسية التقدم في مدينة كوبيانسك وتوسيع السيطرة في اتجاهات سومي وفولشانسك، فيما الأوكران كانوا قد تقدموا باتجاهات زابوروجي. ما الذي يحصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا الأحداث، ورجاء تأكدوا من مشاركة الفيديو عند الانتهاء من مشاهدته ليستفيد الأصدقاء وتدعموا القناة بمختلف الطرق. ولنبدأ الآن من مدينة كوبيانسك. سأتحدث عن نسبة السيطرة الروسية في تلك المدينة. هنا في مقاطعة خاركيف وداخل مدينة كوبيانسك وفي وسطها في القسم الغربي، الجيش الروسي تمكن من توسيع السيطرة على كامل هذه المنطقة باللون الزهري، ووسع السيطرة تشمل هذا الاتجاه كله. التقدم كان على كامل هذا الامتداد كما تلاحظون. نحن نتحدث عن تقدم بعمق أقصاه كيلومتر، بامتداد كيلومتر ونصف. عشرات المنازل باتت تحت سيطرة الوحدات الروسية، وحدات الفوج 122 وتشكيلات عسكرية روسية أخرى تقاتل في القسم الغربي وتحاول التقدم أكثر فأكثر والسيطرة على غربي مدينة كوبيانسك. على طول هذه المنطقة تعمل الوحدات الروسية بقوة، سواء في القسم الشمالي الغربي أم في القسم الغربي نفسه. هنا على طول هذا الاتجاه الوحدات الروسية اليوم تسيطر مع هذا التقدم على 66.78% من إجمالي مساحة المدينة. الوحدات الروسية لا تكتفي فقط بالعمليات في المدينة هنا، بل بشمالها باتجاه كامل هذا الخط غربي نهر أوسكيل، وفي اتجاه الجبهة الشرقية على طول منطقة كوبيانسك فيزلوفي وكيفا شريفكا ونوفوسينوفي. على طول هذه الاتجاهات تتحرك الوحدات الروسية. على صعيد العمليات في اتجاه آخر في خاركيف، كانت الوحدات الروسية قد تقدمت في جبهة فولشانسك. نتحدث هنا عن الاتجاه الشرقي جنوبا. الوحدات الروسية ووحدات من الفرقة 69 وتشكيلات عسكرية أخرى مولجة بهذا القطاع تمكنت من التقدم والسيطرة على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تلاحظون. هذا التقدم كان بعمق الكيلومترين تقريبا، بامتداد نحو 3.5 كيلومترات. الجيش الروسي فرض سيطرته ووضع القوات الأوكرانية الموجودة ضمن هذه المنطقة أمام وضع صعب. فالجيش الروسي اليوم يتحرك من اتجاه إضافي نحو بيليكولودياز على طول هذا الطريق الرئيسي الآخر، حيث نجح الروس سابقا في التقدم على طول المنطقة هنا. واليوم القوات الأوكرانية كما قلت لكم باتت في وضع صعب. هناك نهر يحدهم من هذا الاتجاه، وعند هذه النقطة يمكن قول المساحة تضيق ولا يمكنهم الخروج بسهولة إلا في حال ترك الروس منفذا لهم أو عبروا النهر الموجود في هذا الاتجاه وانتقلوا لاحقا باتجاه بيليكولودياز. الضغط الروسي واسع النطاق في هذه الجبهة، العمل مستمر على التقدم أيضا في هذه الاتجاهات. ولكن الأوكران سبق ونشروا أعادوا تموضع قواتهم في هذه المنطقة كي لا يكون هناك تقدم أوسع للجيش الروسي في هذا القطاع. أما العمليات في القطاع الغربي جنوبا فالعمليات مستمرة باتجاه فيلتشا لمحاولة استكمال السيطرة عليها من قبل الجيش الروسي والتقدم نحو أقسامها، إضافة إلى عمليات التقدم المستمرة بهذا الاتجاه، حيث هناك محاولات ضغط أيضا باتجاه بلدات يوكرينسكي وبيلنا لا تزال قائمة. الأوكران على ما يبدو يحاولون تشكيل خط دفاعي على كامل هذه المنطقة لمنع خسارة هذه الجبهة وسقوطها بيد القوات الروسية. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات سومي، فهنا عادت القوات الروسية ونشطت باتجاه مالاربيتسيا، فسيطرت الوحدات الروسية في هذا الاتجاه على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. نتحدث عن تقدمات روسية بعمق نحو 1.5 كيلومتر وأكثر على طول منطقة الغابات. على طول الطريق هنا يوجد طريق فرضت القوات الروسية سيطرتها عليه،
كما تلاحظون هذا هو الطريق، يعني وتحاول القوات الروسية التقدم أكثر نحو الأمام على طول المنطقة هنا للدخول باتجاه هذه البلدة. القوات الأوكرانية تتمركز في هذا القطاع في هذا الاتجاه وفي اتجاه فيليكا ريبيتسيا، وتحاول قدر الإمكان منع الجيش الروسي من الحصول على مكاسب إضافية. فالروس يبحثون عن مكاسب إضافية في هذا القطاع تحديدا، كما سأرسمه لكم في هذا الاتجاه. كما يحاولون التقدم باتجاه مدينة سومي الواقعة هنا، كما يواصلون التحرك في هذه المنطقة. أما على صعيد العمليات في جبهة زابوروجي، كانت القوات الأوكرانية قد تمكنت من اختراق هيليوبيلسكي مجددا، وهذا أمر يعني سبق وشرحته حين نشرت الفيديو الصباحي. قلت لكم الضغط الأوكراني كان كبيرا وواسعا في هذه المنطقة. العمليات أدت إلى قول سيطرة الوحدات الأوكرانية على كامل هذه المنطقة باللون الأزرق. نتحدث عن تقدم بعمق 920 مترا بامتداد 1.36 كيلومتر. الوحدات الأوكرانية تواصل التحرك، تواصل العمل على منع الجيش الروسي من الاقتراب من أومنليك في هذه المنطقة. هذه المنطقة غاية الأهمية، تشكل مركز إمداد باتجاه أوريخيف، أحد مراكز خطوط الإمداد التي تغذي القطاع الأوسط لجبهة زابوروجي، وبالتالي هناك محاولات لإبقاء الجيش الروسي بعيدا عن كامل هذه المنطقة. وهذا ما نشهده في ضغط أوكراني كبير باتجاه هذه المنطقة، يترافق مع عمليات الضغط التي تنفذها القوات الأوكرانية في دانيبرو مرورا من جنوب دونيتسك وصولا دانيبرو هنا، فيما الروس يركزون على السيطرة على هذه المنطقة هنا. أحبائي، هذا فيما يتعلق بالتقدمات. فيما يتعلق بالضربات، كان هناك ضربات روسية باتجاه زابوروجي بقنابل انزلاقية، كان هناك ضربات على مستودعات في نوفابوتشا في مقاول ضواحي دنيبرو، كذلك الأمر ضربات باتجاه في جنيف في محيط كييف. أما الضربات باتجاه أوديسا كانت متنوعة، بعضها باتجاه أوديسا نفسها، البعض الآخر باتجاه محطات الوقود في هذه المنطقة هنا. أما على صعيد العمليات باتجاه الشمال، كان هناك ضربات باتجاه سنوفسك هنا في تشيرنيهيف، كذلك في سيمينيفكا ضربات متواصلة أيضا كانت قد طالت سوبيشيف في هذا الاتجاه في سومي. الضغط الروسي كبير، يحاولون الضغط قدر الإمكان على مواقع تستخدمها الوحدات الأوكرانية في خطوط الإمداد، فيما كان الأوكران ينفذون سلسلة من الضربات باتجاه محطة كهربائية في اتجاه شبه جزيرة القرم، سفن باتجاه طبعا بحر أزوف، سفينتين كانتا يعني تنقلان الوقود ولكنهما كانتا فارغتين، ولكنها سفن مخصصة نقل الوقود نفط. أما فيما يتعلق بالضربات باتجاه الداخل، فكان هناك محاولات لاستهداف خزانات الوقود في أحد المطارات هنا على بعد 350 كيلومترا. أيضا في ساعات الفجر أو قبل الفجر بعد منتصف الليل كانت ضربات باتجاه بالمسيرات باتجاه مصفاة ساراتوف على بعد 580 كيلومترا. أيضا ضربات نحو العمق أكثر على بعد 1130 كيلومترا باتجاه أحد المصافي الموجودة هنا مع أحد المصانع على بعد 1130 كيلومترا كما قلت لكم. أيضا محاولات لاستهداف مصفاة أوفا على بعد 1350 كيلومترا. البعض قد يستغرب، ولكن من يتابع القناة من يتابع بدقة ما أرد حول صفقات السلاح، التطور، التعاون والتمويل الذي تحصل عليه أوكرانيا يستغرب كل هذا. المعركة قائمة في الجبهة الأمامية والخلفية، والتغطية مستمرة. أتمنى من حضراتكم متابعة مستمرة ومشاركة طوال الوقت ليستفيد الأصدقاء من هذه المعلومات. وشكرا على كل شيء، وإلى اللقاء بفيديو آخر.